اول مرة ضرباتك؟ تضرب ني بيها، عدي يعني من هذا ال côté. العضلات تاعو كسرت لك العظام؟ إيه، رحت عطاوني 4 jours. إيه، عندي راجل يتضرب. اللي فوق. نساء مسترجلات. يعدل انه راجل جزائري يتضرب. واش نقول لك فاطمه، نبغيك نبغيك امام 48 مليون نسمه.